الهجوم الجوي المغربي الأخير الذي استهدف مواقع تابعة لميليشيات البوليساريو وأسفر عن مقتل عدد كبير من مقاتليها أثار حالة من الارتباك في صفوف الجبهة وداعميها. وبدأت البوليساريو في الترويج لخبر مفاده أن مقاتلات جزائرية تستعد للقيام بطلعات جوي بمحاذاة المنطقة العازلة بهدف حماية ميليشياتها من الهجمات التي تنفذها الطائرات المسيرة المغربية. تروج المصادر التابعة للبوليساريو أن الطائرات الجزائرية ستتمكن من منع الطائرات المسيرة المغربية من تنفيذ عملياتها داخل المنطقة العازلة، ومع ذلك يرى المراقبون أن أي تدخل جوي جزائري في هذه المنطقة سيعتبر انتهاكا مباشرا للسيادة المغربية، وهو ما سيقود إلى رد عسكري قوي من المملكة المغربية قد يشمل استهداف مواقع داخل التراب الجزائري، مما قد ينهي وجود الجبهة بشكل كامل. تصاعد الحديث عن احتمالية أن يتحول هذا التصعيد إلى ذريعة للمغرب لاسترجاع أراضيه الشرقية التي ضمتها فرنسا إلى الجزائر خلال الحقبة الاستعمارية. وفي الوقت نفسه يرى المحللون أن البوليساريو باتت تفتقر إلى أي وسائل فعالة لمواجهة الجيش المغربي على الأرض، مما يدفعها إلى اللجوء إلى ترويج الأكاذيب والبيانات العسكرية المبالغ فيها. خسائر ميليشيات البوليساريو في الهجوم الأخير كانت كبيرة، حيث استهدف الجيش المغربي رتلا كاملا من الآليات العسكرية قرب الحدود الشمالية لموريتانيا. وأكدت مصادر ميدانية أن العملية نفذت بدقة عالية بواسطة الطائرات المسيرة، مما أسفر عن تدمير العشرات من المركبات العسكرية التابعة للجبهة. في ظل هذه التطورات أصدرت البوليساريو بيانا جديدا عبر ما تسميه بوزارة خارجيتها، تندد فيه بما وصفته بسياسة العدوان التي تنتهجها المملكة المغربية، وطالبت مجلس الأمن بالتدخل. ومع ذلك لم يصدر أي رد رسمي من الجانب المغربي، حيث تتبع القوات المسلحة الملكية نهج الصمت العسكري والاكتفاء بالعمل الميداني دون الخوض في جدالات إعلامية. التوترات بين المغرب والبوليساريو ليست جديدة، لكن الضربات الجوية الأخيرة أظهرت التفوق الكبير للجيش المغربي في استخدام التكنولوجيا العسكرية الحديثة. في المقابل تعاني البوليساريو من تراجع قدرتها العسكرية الميدانية، مما يضعف موقفها بشكل متزايد ويجعلها أكثر اعتمادا على الدعم الجزائري.